بقول لك يا نوجة يا حبيبتي، النهارده بقى عايزك تعملي لنا احسن اكل. ليه يا اخويا؟ اشمعنى النهارده يعني احسن اكل؟ عشان انا جاي من الشغل هعدي واجيب ماما معايا. ماما. ماشي، تأنس وتنور. حماتي جايه. كده. والله لا اعمل لها اكل ما في زيه. ها يا نوجة، ها عملت الاكل؟ ها انا جبت ماما بره اهي. اه طبعا كل حاجه جاهزه، وانا اقدر اتاخر عن ماما؟ ايه ده؟ ايه اللي انت عاملاه ده؟ انت عامله لنا فول وبصاره وطعميه وجبنه قديمه. ايه ده؟ مش قلت لك اعملي احسن اكل عندك؟ والله يا حبيبي هو ده الاكل الموجود. اطبخ يا جاريه. كلف يا سيدي. طب هنقول لها ايه دلوقتي؟ دي قاعده بره اهي. طب خلاص تعالي سلمي عليها بقى وانت حره. هتعمل لي ايه يعني؟ اسلم عليها. هات معاك صينيه الاكل يلا. ايه ده؟ ماما؟ هو انت قصدك مامتي انا ولا مامتك انت؟ قصدي مامتك انتي، ما هي مامتك بقول عليها ماما. انا كده فهمت. يلا بقى يا ماما تعالي اتفضلي الاكل. دي نوجة عامله شويه اكل انما ايه. عسليه. هو ده اكل تقابل بيه امك يا بت يا عقا؟ معلش يا ماما سامحيني. معلش يا ماما، والله كنت مفكراكي حماتي مش انتي. شفت يا ماما؟ شفتي بتقول ايه؟ فاكراها مامتي انا مش مامتها هي. شفتي بقى؟ ايه رايك بقى؟ ليه يا بنتي كده؟ ما انا وهي واحد. ليه بتعملي كده؟ على الاقل ده خير، ده كله من خير جوزك. عقابا ليكي بقى، انا ومامتك هطلب لها دليفري حمام وفراخ مشوية وكفتة، وانتي بقى هتاكلي الاكل ده لوحدك. صح والله يا جدع يا جوز بنتي. انا ما بحبش الفول مسقعه.